الحكم بلي ظلم شوية المنتخب الجزائري. لا، مش ظلم شويه، ظلم بزاف المنتخب الجزائري منذ دخول المباراة، تهديدات اللاعبين، بطاقات صفراء للاعبين تاعنا وما يمدش بطاقات اللاعبين الكينيين. ما راناش نتحجوا يعني بالهزيمه، الهزيمة كانت مره، صح انه ضيعنا كثير فرص، لكن فيه بعض العوامل ثاني الواحد ما ينكرهمش.